هلا والله، السلام عليكم. اليوم الثلاثاء واحنا كل يوم ثلاثاء نطلع رايد من عند بيت الرئيس ابو طلال، وغسلنا الدباب وجاهزين للانطلاق ان شاء الله. رحلة خفيفة ونغير جو كذا، نكسر الاسبوع ونرجع. الان مجتمعين هنا انا وابو طلال وماغو وابو محمد. هذا الدبابي غسلته. دباب ابو محمد ماغو. طيب حرك زي ما انت بتطلع وهذا اللي بيميزه اصلا. هذه سنته بان بشكري من مو بس كذا، احنا كنا نبغى ناخذه على دبي. كنت ابغى اوقفه في دبي بحيث انه خلاص نطلع، لو طلعت مع اهلي بالسياره ولا شيء قيده هناك عندي دباب اطلع فيه واروح واجي واقف. لكن ما يغلى عليك، خليني افكر فيه واضبط لك هو. وشوف يبغى له تلميع. هذه روز رويز ما يحتاج. ايش تسوي يا ركان؟ بدل الهاي واي تكس زي ما قلت لك اديله. الحين حنبدأ نتحرك والشباب قاعدين جيرنج اب، نلبس الخوذ والامور ان شاء الله نتحرك ونرجع بالسلامة.
طلعنا طريق المطار، خدنا لنا لفة. الجو رائع بارد جميل جدا. ووصلنا هنا قلنا نجي نشرب قهوة ونرجع. كانت الأجواء رائعة والطلعة خفيفة ظريفة ولا أحلى. الحمد لله خلصنا قهوتنا ورحنا تعشينا الحمد لله، والآن بنحرك على بيوتنا بإذن الله نوصل سالمين.